أمس قاعد يقول لي طب إيش رأيك نجيب قطة بنت، لأنه حتى توم يا جماعة مرة زعلان. يعني أنا ما قد شفت توم بهذه الحالة، يقعد كده يجري وراي. بالعادة توم ما يطلع، انتوا شفتوه ما يطلع فوق، بالعادة يقعد تحت على البيانو. فلما ماتت ماميتا حسيته أحس ما أعرف كيف قاعد يلحقني من مكان لمكان. صحيت الصباح وفتحت الغرفة ولقيته واقف في الصالة كذا ويدور، بعدين دخلت غرفتي لقيته قاعد يحوس. فهذا الشيء أنا فكرنا فيه رب الرحمن. بعدين ما أعرف، يعني أنا من نوع الناس اللي مرة ما يعني الفقد ما كيف أقول لكم، شعور الفقد بالنسبة لي مرة صعب وما أطيب منه بسرعة. يعني يبغالي وقت مرة طويل. يعني ممكن مثلا أطلع بكرة أضحك معاكم وابتسم وأعيش حياتي وكذا، لكن جوة قلبي حكون أحس بشيء تاني تماما. فكنا نفكر بعد قلت عبد الرحمن طب أنا لو تعلقت فيها، بتعرفوا يعني القطط والحيوانات بشكل عام ما تعيش فترة طويلة يعني، فأخاف أتعلق فيها وأرجع أحس بنفس الشعور. في لسه توم وسيمبا ما أعرف والله، بس بنفس الوقت زعلت على توم إنه هو الوحيد ولليوم ما انسجم مع سيمبا. تخيلوا يتضاربوا كل يوم مع بعض، يعني يمكن لأنه ذكر زيه، يمكن لو جبنا أنثى حينسجم معاه، ما أعرف صراحة. آمين يا رب. والله يصبر كل أحد فقد شخص عزيز أو أي أحد عزيز على قلبه، ودعوا لي يا رب إنه يصبرني كذا وأكيد حياة لازم تستمر. أصلا تعرفوا يعني دائما عبد الرحمن يقول لي كذا إنه أنت الحين قاعدة تزعلي وتبكي. طب مامي ما تبغاكي، ما تبغى تشوفك كذا وانت زعلانة وانت تبكي. خلاص هي ماتت، يعني ما راح يتغير شيء ولا راح ترجع. فكوني قوية، يعني قومي انشغلي يسوي أشياء. فبالفعل يعني قعدت انشغلت كذا عشان ما أفكر. أنا بس مجرد ما أقعد كذا لوحدي في الغرفة على طول أقعد أفكر فيها وأذكرها وأبكي. حبايبي انتوا والله الله يسعدكم، شكرا على كلامكم الطيب وعلى أي على حتى ما أعرف إيش أقول. والله الله يسعدكم، الله لا يحرمني منكم، وإن شاء الله يا رب ما يورينا مكروه في أي أحد غالي وعزيز على قلبنا. وإن شاء الله يطول بعمر أهلنا وأمهاتنا وأبائنا ولا يوري لأحد هذا الشعور الفقد يا جماعة. وهذا يعني نصيحة أنا طلعت اليوم عشان أقول لكم أي أحد زعلان من أحد، متضايق من أحد، حاسس بكذا إنه حاقد على أحد، يا جماعة والله لا، ترى الدنيا ما تستاهل. ولا تشيلوا بقلبكم وتسامحوا بينكم البين، ولا تشيلوا يعني تخيلوا يا جماعة احنا غمضنا عين وفتحنا عين صارنا في رمضان. يعني شوفوا الوقت كيف الدنيا كيف تجري، كيف الدنيا سريعة، كيف الأيام تجري. والله العظيم الدنيا ما تستاهل أي أحد انتوا زعلانين منه. يعني خلاص حاولوا انكم تصفوا قلبكم وهذا الثاني، تصافوا وانسوا الزعل وطهروا قلوبكم، خاصة الحين قبل رمضان. يعني هذه نصيحتي لكم يا جماعة. للأسف يعني أنا تعرفوا لما ماتت قعدت أقول عبد بس ما أبغى شيء، ما أبغى شيء، بس أبغى أرجع الوقت بس 3 ساعات ورا، بس أروح العيادة بسرعة وأخذها، ما أبغى شيء، بس ممكن كذا بس. فقاعد أقول أميرة خلاص اهدئي، هذا الكلام ما له داعي، ما راح تستفيدي شيء. يعني أحيانا واحد يدخل كذا بمرحلة النكران اللي طب لو أنا سويت كذا، طب يقعد يحاسب نفسه ويأنب ضميره. وهذا الشيء غلط يضايقكم. لازم تروحوا وتحاولوا تنزلوا وتخرجوا وتسووا أي شيء في الحياة عشان ما تفكروا وتأنبوا ضميركم. عشان كذا ما قلنا لها يا جماعة، لأنه بالفعل هي خلقت يعني أول ما فتحت عينها ماميتي كانت موجودة ومتعودة عليها
إيلين ترى مرة تحب ماميتها، مرة تحبها، وعرف إنه عندها حساسية، وأقول إيلين خلاص لا تمسكيها وكذا، تقعد تمس عليها وتقولي ماما أبغى أنام مع ماميتها. فإيلين مرة يعني الموضوع حيكون صعب بالنسبة لها، فعشان كذا راح أحاول بأي طريقة إني ما أخليها تعرف الحقيقة. بس تعرفوا إيش، والله إني ارتحت الحين لما فضفضت لكم كذا وفتحت لكم قلبي، والله العظيم إني ارتحت كذا. يعني أحس إنه أي إنسان لما تمر عليه مثلا حالة وفاة ترى لازم يتكلم، لأنه اللي يكمت في قلبه ترى مرة يعني ممكن يسبب له اكتئاب لا سمح الله. يعني أحس إنه لما واحد يتكلم مع أي أحد، سواء أختك أمك، يعني أنا طبعا أول يوم طبعا ماميته ماتت على طول عبد الرحمن كلم أهلي وكذا، وأبوي اتصل، فأفتكر أبوي قال يعني أنا أعرف أعزي لما الأوادم يموتوا يقول عظم الله أجركم الله يرحمه وكذا، بس لما القطة تموت ما أعرف صراحة إيش أقول. بعدين أمي ما شاء الله عليها، يعني أمي يعني أول ما أخذت سماعة قعدت أكلمها كذا، قعدت أبكي كذا ربع ساعة وكذا. بعدين أمي عندها القدرة إنها ما شاء الله كذا تاخدكم من مكان وتحطكم في مكان تاني تماما. فتخيلوا أنا قاعدة أبكي وكذا، بعدين أمي صارت تفتح روج تتكلم على فلانة وعلانة، وهذه سوت، وهذه مدري إيش، وهذه بنتها خطبت، وهذه. فتخيلوا أنا على طول دخلت مع أمي في الكلام كذا وحسيت إني نسيت. بعدين لما خلصت المكالمة قلت يا الله، يعني بالفعل سبحان الله الأمهات يعني يقدروا كذا يهدوا بطريقة مو طبيعية. فبعدين رحت تكلمت مع ميمي كمان، أتذكر كمان إني أرسلت لميمي وميمي ما صدقت. يعني أول شيء كتبت لها ماميتي ماتت في الواتساب، كتبت لي كذابة، يعني بالها مقلب وما أعرف إيش. المهم بعدين كمان ميمي حاولت تهديني كذا، لأني كنت يعني ما كنت أقدر أكتب، فكنت أرسل لها فويس كذا وصوتي كذا يرجف وقاعدة أبكي. فحاولت تهديني وتقول يعني كله خير وكله مكتوب. يعني سبحان الله، يمكن لو كنت خليتيه عندك في البيت يمكن كان يعني تعدي سيمبا وتوم كلهم كانوا يمرضوا ويموتوا لا سمح الله. ما تعرفي نوع الفطريات اللي جالها، يمكن جالها نوع مرة خطير. فما أعرف أنا صراحة يا جماعة سبب موت ماميته يعني ممكن من الفطريات زي ما قلت لكم انتشرت عندها للجسم، أو يمكن من الاكتئاب، إنه يعني خليناها كذا فجالها اكتئاب. ممكن الاثنين مع بعض، ما أعرف يا جماعة إيش السبب بالضبط. بس أكيد اللي أعرفه إنه كله قضاء الله وقدره، كله يعني كل شيء مكتوب من رب العالمين، أكيد في خير.